يا ولد، انا اعتذرت من الولد كلهم. حمندلي راح، منتظر راح، وحنو راح، بقى وياي بس المصور الدراجي وابو زلوف. وهنا علاوي ابن معلاوي، اول ما اجى من الشغل قبل توجه لنا مباشره، عدو قبل بحيث بعد ابو حموضته. كل شيء ما مفتهم من هاي. كل شيء ما صار. المهم انت ما أحسن. بس. هاي القصاصه الورقية اللي استلمناها شباب، هاي اللي استلمناها، تمام. هنا شو تقول باخر القصاصه؟ شو تقول؟ عفوا، هنا صارت عفوا. رحلتك انا. اي، رحلتك الان الى كهوف الطعام لاكمال مقتنيات تشارك هيرلي. الزم استاذ، اعطيني خالد تليفونك، خلينا نشوف هسه احنا البحث مالتنا راح يكون شنو مبدئيا. بس النظرة العامة: كهوف الطار هي كهوف أثرية تاريخية تقع على يمين الطريق المؤدي إلى عين التمر، غرب محافظة كربلاء، جنوب العراق. تقع هاي مرة ثانية، السلام عليكم. تقع وين تقع الكهوف؟ على